قل للذي جد بي الأضعان يا حدي سوقها رويدا ليلقى الحاضر البادي وتنعش الهائمال والهنا رؤية من يا أم قوما أقاموا جانب الوادي سلم عليهم وخابرهم بما لقيت روحي وجسمي وقلبي الوله صادي وقل لهم منا عنكم وفي يده ما لا غنى عنكم من ظاهر ومن زادي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم ظن الخلي بأن البعد يؤنسني فكيف يؤنسني طردي وإبعادي